السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. ندى حاسي خرجت طول وعرض في الدنيا باطمه، قالت ليها علاش ما بغيتينيش ندير الاشهارات؟ اي وحده كنبغي ندير معها اشهار كتكوني انت déjà خدمتي معاها، فكتقولي لها علاش تخدمي مع هذيك، زعما شله مع من غادي تخدمي. فبما انك انت زعما رجعتي كتخدمي في الكباريهات وما بقاتش قبلات عليك لا دوزام ولا الاولى، بانت لك زعما غير ندى حاسي قلتي راه نبالي بها. فاش غنقول لكم، الله يهدي ما خلق والله يدير لي فيها الخير. ندى حاسي قالت بانها دخلات سوق راسها شحال هذا، وبانها الا كتقلب عليها غادي تلقاها. هي زعما ما عندها لا faux compte، ما كتهاجم الناس، ما كتشتت عائلات، يعني كتهم دنيا باطمه والفاهم يفهم. فاش غنقول لكم، الله يدير لي فيها الخير. مرة كيف قلت لكم شحال هادي راه ما بقى ما يعجب هادشي اللي كيدور في اليوتيوب، ما كتعرفيهم واش كيمثلوا علينا ولا بصح، ولا غير حنت على قبل الادسنس. هادشي غير مفهوم وكيبقى السؤال مطروح دائما. وكان هذا سيادنا دوا الفيديو ديالنا، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.